صلاة الفجر. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. صباحي حجازي صلاة الظهر. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. ما شاء الله. صلاة العصر رستي. رست. الله أكبر الله أكبر. مكة مصر. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. صلاة المغرب سجاهي سرعة أول إقامة فرض بعدين سنة يعني أذان سرعة. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله. صلاة العشاء حسيني. الله أكبر الله أكبر الله أكبر. ستوب وقف. الله أكبر. حسيني. ما شاء الله.